كما بعث صاحب السمو الملكي الامير خليفه بن سلمان ال خليفه رئيس الوزراء الموقر حفظه الله برقيه تهنئه الى فخامه الرئيس المنتخب للولايات المتحده الامريكيه جو بايدن وفخامه نائبه الرئيس المنتخب كمال هارس اعرب سموه فيها عن اعتزاز مملكه البحرين بالعلاقات التاريخيه الوثيقه والراسخه مع الولايات المتحده الامريكيه لاكثر من 120 عاما وحرص مملكه البحرين على مواصله التعاون الثنائي المشترك على مختلف في المستويات بما يعزز العلاقات الاستراتيجيه كما اعرب صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء عن تمنياته للشعب الامريكي الصديق دوام النماء والتقدم